بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي ادعموني، اشتركوا في القناة. راح منك يا عين هيروح من قلبي فين؟ راح منك يا عين هيروح من قلبي فين؟ ده القلب يحب مرة ما يحبش مرتين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي ساعدوني، فعلوا الجرس. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي بكم ومعكم نستمر، ساعدوني على الاستمرار. مع تحيات خضر إسماعيل. قناة خضر إسماعيل تقدم كلثوميات. زي نهر النيل بيسري فينا شريان للحياة، زي أبو الهول والأهرامات وعجائب الدنيا والمعجزات، زي أحمص، زي رمسيس، زي مينا عايشة فينا. انت يا سومة الجميلة كوكب الشرق العظيمة عايشة فينا. كل يوم هنروح نزورها، نعيش شوية من حياتها، نفتكر أجمل ما فينا. هي دي الست سومة، هي دي الست سومة كوكب الشرق العظيمة. كلثوميات. إعداد وتقديم خضر إسماعيل. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين والمتابعين والمحبين، يا ترى انتم زينا مشتاقين لصوت كوكب الشرق أم كلثوم؟ ألحان بليغ حمدي وكلمات مأمون الشناوي. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ معنا ومعكم الشاعر الكبير خضر إسماعيل. اتفضل خضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أهلا بك يا أستاذ مصطفى، وأهلا بالسادة المستمعين والمحبين والمشاهدين. أهلا بعشاق الفن الجميل، أهلا وسهلا بكم معنا في روضة من رياض الغناء العربي، في جنة من جنان الموسيقى والكلمات. معنا ومعكم اليوم سيدة الغناء العربي أم كلثوم، والملحن الرائع المتميز الصفات الشرقية الشعبية الممتزجة بما فيها من جمال من الحارة المصرية. معنا ومعكم الشاعر بليغ حمدي، ومعنا ومعكم الملحن بليغ حمدي، ومعنا ومعكم الشاعر الكبير الفيلسوف مأمون الشناوي، في رائعة من روائع الغناء العربي والمصري. يا ترى يا وحشني انت بتفكر في مين؟ كل ليلة وكل يوم يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ قلنا في المرة اللي فاتت المذهب بتاع الأغنية، وقلنا المذهب بيقول يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ عامل ايه فيك الحنين؟ سهرت السهر في عينيا ووقفنا قدام سهرة السهر. يبقى مش انا اللي سهرت لوحدي، ده السهر كمان سهر. يعني انا خليت السهر يبقى سهران هو راخر. السهر الصفة بقت هي تاخد نفس صفة الموصوف، الصفة تاخد نفس شكل الموصوف. سهرت السهر في عينيا، صحيت المواجع فيا، كل ليلة وكل يوم
بعد ما اطمن عليك هيجيني نوم، هيجيني نوم يا حبيبي يا حبيبي. ده كان في المذهب. دلوقتي الكوبليه اللي بعد المذهب مباشرة بيقول، قول لي ايه؟ بيقول ايه؟ بيقول قول لي ايه حلو في حياتي وانت غايب عن عيني، السهاد انا فيه ليلاتي والبعاد طول عليا، يا حبيبي انا من كتر اللي قسيته وداريته عليك مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ عامل ايه فيك الحنين؟ تعالوا نبدأ من اول الكوبليه واحدة واحدة. قول لي ايه حلو في حياتي. الكلمة دي معناها قول لي ايه حلو في حياتي، في كلام قبلها ما تقالش بس كأنه اتقال. ايه الحلاوة اللي انت عايش فيها؟ فبرد انا بقول قول لي ايه حلو في حياتي. حياتي مفيش فيها اي نوع من انواع الحلاوة، مفيش حلاوة في حياتي. إذا كنت بتسألني عن الحلاوة في حياتي، لا مفيش حلاوة عندي. قول لي ايه حلو في حياتي وانت غايب عن عيني. انت ما تكونش موجود ويبقى في حلاوة ازاي؟ ده وجودك هي الحلاوة والحياة والدنيا، وعدم وجودك هو لا حلاوة ولا دنيا. قول لي ايه حلو في حياتي وانت غايب عن عيني. السهاد لا، ده بقى صفة ملازمة ليا. السهاد انا فيه ليلاتي، اذا انا مسهد مؤرق طول الوقت وطول الليل، مفيش نوم ومفيش راحة ومفيش ابدا اي استمتاع بالحياة. السهاد انا فيه ليلاتي، استمرارية السهاد. ليلاتي معايا السهاد، والسهاد مفيش أرق وعدم نوم وعدم راحة وعدم راحة بال، ومفيش حاجة حلوة أشوفها أو أتمتع بيها أو أعيشها. السهاد أنا فيه ليلاتي والبعاد طول عليا. والبعاد صفة مستمرة برضو، بس خلاص مش قادر أتحمله. كلمة طول عليا دي يعني عدم المقدرة على التحمل، أنا مش قادر أتحمله. الوقت اللي مش قادر أتحمل السهاد ولا البعاد. السهاد أنا فيه ليلاتي والبعاد طول عليا. ثم يأتي المناداة والمناجاة ومحاولة التشبث بالأمل ومحاولة إرسال الرسائل لعل المحبوب يرق ويعود. يا حبيبي أنا، نداء استغاثة. يا حبيبي أنا من كتر اللي قسيته وداريته عليك، أنا خبيت كتير عليك ألامي وتعبي واللي أنا فيه، ما حبيتش أظهر لك الألم ده، مش عايزة أألمك، مش عايزة أتعبك، لكن خلاص فضبي. يا حبيبي أنا من كتر اللي قسيته. يعني شيء صعب، شيء لا يحتمل، من كتر اللي قسيته من الأسى الشديد اللي أنا عشت فيه، من كتر اللي قسيته وداريته في نفس الوقت، خبيته عنك داريته عليك. مش هصدق بقى. تعال بقى بنتكلم في لحظة هو يأمل أن تأتي ويأمل أن يعيشها ويتخيلها هتبقى شكلها ازاي لما يجي يعيشها. بيقول ايه؟ السهاد انا فيه ليلاتي والبعاد طول عليا. يا حبيبي انا من كتر اللي قسيته وداريته عليك مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك. انا مش هصدق ان انا ممكن اتحمل لما اشوفك وعينيا تيجي في عينيك. مش هصدق ابدا ان انا اقدر اتحمل اللحظة دي. ممكن في اللحظة دي انهار، ممكن في اللحظة دي ارمي نفسي في حضنك، ممكن في اللحظة دي اغيب عن الوعي علشان اكون بين ايديك وانا بس معاك بس ومش مع اي حد تاني. انت اختصر الدنيا كلها فيك. مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك. مش هستحملها وافضل باصص كده. لا، هتلقاني
رميت نفسي في حضنك، هتلقاني جريت عليك، هتلقاني وانا في حضنك غبت عن الدنيا كلها ومبقتش انا مع الدنيا، بقيت معاك انت لوحدك. مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك يا حبيبي، انا من كتر اللي قسيته وداريته عليك مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ والسؤال يظل قائم، انت وانت بعيد عني ممكن تفكر في مين؟ ممكن تفكر في حد غيري؟ هو ده السؤال وهو ده الإجابة وهو ده التمني، انك ما تكونش بتفكر في حد غيري، تكون بتفكر فيا. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ مشتاق زي ما انا مشتاق زيي؟ شوقك قد شوقي؟ يا ترى يا وحشني انت وانت وحشني زي ما انا وحشاك؟ انت وحشني قد ما انا وحشاك؟ انت مشتاق ليا قد ما انا مشتاق اليك؟ يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ اوعى تكون بتفكر في غيري. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ هو كلام يطلقه المحبوب ويريد ويتمنى ان تكون اجابته لا، ما بفكرش في حد غيرك، انت بس اللي بفكر فيك. ويتمنى هذه الاجابه لكنه يطلق السؤال ويتمنى الاجابه مع نفسه ولا يبوح بها، ولكنها معروفه من السياق. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ بسألك وعايزك تجاوب. الشوق عامل ايه معاك؟ مشتاق ليا زي ما انا مشتاق لك؟ ها؟ وحشاك زي ما انت وحشني ولا ايه بالظبط؟ يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ عامل ايه فيك الحنين؟ سهرت السهر في عينيا. تاني الساق صفة حال الموصوف للصفة، مش الصفة للموصوف، لا العكس. خلينا السهر كصفة ياخذ حالة الموصوف اللي هو السهران، الحبيب السهران بقى كمان سهرت السهر نفسه بقى كمان هو سهران زي ما انا سهران، واخذ حال الموصوف وقلبه وعكسه على الصفة. سهرت السهر في عينيا، صحيت المواجع فيا، كل ساعة كل ليلة كل يوم في كل الأوقات الزمن كله انت واخد الزمن كله، واخد كل الزمن، كل ساعة كل ليلة كل يوم. بعد ما اطمن عليك هيجيني نوم يا حبيبي. قول لي ايه حلو في حياتي وانت غايب عن عنايا؟ قول لي ايه حلو في حياتي وانت غايب عن عنايا؟ السهى انا في ليلاتي والبعد طول عليا يا حبيبي. انا من كتر اللي قسيته وداريته عليك مش هصدق اني اتحمل انا لحظة لقى عيني في عينيك. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ عامل ايه فيك الحنين؟ سهرت السهر في عينيا، صحيت المواجع فيا، كل ليلة كل يوم بعد ما اطمن عليك يجيني نوم يا حبيبي. بعد ما اطمن عليك هيجيني نوم. يتغير الحال لما اطمن عليك، ساعتها اقدر انام، ساعتها ما يبقاش فيه سهاد، ساعتها ما بقاش سهرت السهر في عينيا، ساعتها هتتغير الدنيا في عينيا والحياة يبقى لها طعم وجمال ورونق وحلاوة. هكذا كتب مأمون الشناوي.
ويتحدث عن حالة نفسية. يكتب حالة نفسية. مأمون الشناوي هنا يكتب حالة نفسية. هكتب أقول إيه؟ عاطفة، سيكولوجية العاطفة، سيكولوجية الحب. بيكتب مأمون الشناوي عن يصف حال المحب النفسي في البعد، وكمان مناه في القرب يبقى شكله إيه؟ تمني، حالة التمني اللي بيكتبها مأمون الشناوي، وحالة وصف الشعور والوجدان عند المحبوب وعند الإنسان اللي هو بعيد عن حبيبه. إزاي حالة بيشخصها وبيكتبها وبيوصفها مأمون الشناوي بكلماته، وبيلحنها الملحن الرائع الفذ بليغ حمدي بألحانه عشان تغنيها لينا ستنا ست الكل السيدة أم كلثوم، سيدة الغناء العربي، بصوتها العذب الرخيم القوي اللي إن شاء الله هنسمعه، ومصطفى هيسمعهن الكوبليه إزاي غنت أم كلثوم هذا اللحن الجميل الرائع لبليغ، والكلمات اللي أقول إيه الجميلة الغريبة اللي بتوصف حالة فريدة في الحب بتاعت مأمون الشناوي. مع الفن ومع الجمال، مع أم كلثوم، مع بليغ حمدي، ومع مأمون الشناوي، نستمتع نحن وأنتم برائعة كل ليلة وكل يوم في الكوبليه الأول بعد المذهب. على أمل اللقاء دائما، وبكم نلتقي دائما على الحب، وبالحب نلتقي، وعلى الأمل اللقاء في الحلقة القادمة لنستكمل معا مسيرة الحب والجمال والروعة والسحر والأنغام مع موسيقانا العربية وفنانينا الكبار وأساتذتنا اللي تعلمنا منهم الفن الجميل. في المرة القادمة إن شاء الله نلتقي مع الكوبليه اللي بعده، إن قدر لنا الحياة وأن قدر لنا أن نكون من هم على ظهر الأرض. نلتقي معكم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مش بصدق اني اتحمل في يوم فرحة لقاك عيني بعينيك. يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ يا ترى يا وحشني بتفكر في مين؟ عامل ايه الشوق معاك؟ عامل ايه فيك الحنين الحنين؟ يا زمن خليك شوية. خلصت الحلقة بسرعة واحنا لسه عطشانين، هو ده طبع الحبايب، وقتهم يخلص ما ندرة، بس لسه حلقة جاية. واحنا وانتم مشتاقين. كلثوميات، إعداد وتقديم خضر إسماعيل. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي ادعموني، اشتركوا في القناة. راح منك
منك يا عين هيروح من قلبي فين؟ إن راح منك يا عين هيروح من قلبي فين؟ ده القلب يحب مرة ما يحبش مرتين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي ساعدوني، فعلوا الجرس. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي بكم ومعكم نستمر، ساعدوني على الاستمرار. مع تحيات خضر إسماعيل.